متى الصيام بخرب عليك عمليات الحرق؟ تعمل صيام متقطع، وزنك ببلش ينزل، بس بعد فترة ممكن تصير تجوع أكثر، ممكن الطاقة عندك بلشت تنزل، ممكن النوم صار يخرب، وممكن الوزن بيوقف نزول. المشكلة مش بالصيام، المشكلة إنك كل يوم عم تصحى وبتعطي جسمك نفس رسالة التوتر. لما بتصحى، خليني أفهمكم، بس إذا بدك أشتغل معك بشكل شخصي أوصلك لأحلى جسم ممكن، ابعث كلمة سوبر أو شوف اللينك الموجود عندنا في البايو. هلا لما بتصحى الكورتيزول بشكل طبيعي بيكون في أعلى مستوياته. ليش؟ عشان يصحيك ويعطيك طاقة خلال هذا اليوم. بس الأكل خصوصا البروتينات والنشويات هي واحدة من الإشارات اللي بتحكي لجسمك اطمن، في أكل، في طاقة، مش لازم تضل بحالة طوارئ طول اليوم. فبيبدأ الكورتيزول ينزل خلال اليوم بشكل طبيعي عشان في الليل يكون في أوطى حالات وتعرف تنام براحة. فإذا أنت كل يوم عم تصحى وعم بتأخر الوجبة الأولى لفترات طويلة، عم نتكلم عن أشهر متواصلة، جسمك هون ممكن يضل شغال كأنه في نقص دائم، في حالة طوارئ دائمة. في دراسة على الصيام وجدت أنه الصيام الطويل لفترات أشهر متواصلة ممكن يرفع إنتاج الكورتيزول عندك ويغير توقيته خلال اليوم. فالحل مش انك تبطل الصيام، ولكن تتصرف معه بذكاء اكثر. بدل ما تعمل صيام متقطع يوميا 7 ايام في الاسبوع لفترات طويله، اختار 3 أو 4 ايام ممكن تعمل فيها الصيام المتقطع، وباقي الايام تصحى بتفطر عادي. خذ بروتين، خذ كربوهيدرات، اتمرن، اتحرك، خليك نشيط في هاي الايام اكثر. ليش؟ لانه في مفهوم اسمه الانرجي فلكس، يعني جسمك بصير يحرق بشكل افضل وبيرفع الحرق لما بتاكل اكثر وتتحرك اكثر، بدل ما تاكل قليل وتتحرك اقل. وفي دراسه على ناس بعد ما نزلوا الوزن وجدوا انه الايام اللي كانوا بياكلوا فيها اكثر وتحركوا فيها اكثر كانت معدلات الحرق عندهم كثير اعلى في هاي الايام، مقارنه بالايام اللي كانوا يقللوا فيها الاكل ويقللوا فيها الحركه. واذا بدك تخسر كل الدهون الموجوده عندك، توصل لاحلى جسم، تحسن صحتك، وتخلص من الامراض، بدك حدا يساعدك، ابعت كلمه سوبر او شوف اللينك الموجود عندنا في البايو واحنا راح نساعدك. اذا بدك تعرف كل اسرار الصحه ما تنسى تابع حسابنا. مع السلامه عليكم.